رمضان كريم. قالب مستطيل ابيض وكيكات ام الكاكاو. راح اخلي الكيكات في القالب هيجي وراح اقصهم بالنص على مود يكفن، وبعدين ارش فوقها حليب ابو الكاكاو ونتركها على جهة. وبعدين نجيب كاسة وراح اخلي بيها تقريبا كوب واحد من كريمة الخفق وخاشوقتين كبار جبنة كريمية وحليب مكثف محلى. وهنا يمكن صار عندي عضلات بإيدي من قد الخفق، بس بعدين اجى زوجي خطية ساعدني، وكل هاي المهمات الصعبة بس لان ما عنده خفاقة يدوية يراد اشتري وحدة. المهم وبعدين خليت خليط الكريم اللي سويته ودخلت القالب كله بالمجمدة لحد ما اصنع الكاكاو. وراح نجيب كاسة ونخلي تقريبا نص كوب كريمة الخفق وكاكاو مذوبيه ونخلطهم كلهم سوية. وهنا لازم تكون الحركة سريعة وبسرعة تخلون الأشياء على بعضها حتى لا يجمد الكاكاو. وهسه القسم اللي يميز الكيكة كلها اللي هو الشوكورايز، تلقونها بقسم الكورن فليكس بأي سوبر ماركت. وهنا خليت الشوكورايز على الكاكاو اللي بقى بال glass وخلطتهم، وبعدين خليت كاكاو خام فوقها، ووراها راح اخليها على الكيكة. وسويت بعد كمية وخليتها مرة ثانية، والكمية الثانية طلع شكلها أحلى، وهذا شكلها النهائي. كلش متحمسة أجربها ورا الفطور، أنزلكم reel تقييمي. وهنا أجى القط توم، يمكن عباله هذا dry food.